اختي، حبيبتي، بنتي، مش قد ما يكون عمرك، اخذي عبره من هاي القصص. الرجال اذا شوية زين وياك اكسبيه، لا تخسريه. اذا شوية موده صعد او نزل، انزعج او عصبي او شيء، اكسبيه، لا تخسريه. اقسم بالله هاي الابتسامة، شوفيها، شوفوا هاي الابتسامة، هاي تحل من على حبل مشنقه. هاي اذا يطب الرجال طفرة الدنيا من عينه ويشوف هاي الابتسامة الحلوة نفسيا يرتاح. يجوز ما يبين لك، يجوز عنده نوع من الغرور، يجوز عنده نوع من الكبرياء، بس يوم ورا يوم ورا يوم ورا يوم ورا يوم تعودين عليها. ورجلك لو ردت تعوديه، وابنك لو ردت تربيه، عوديه على الشيء الحلو، حتى باكر عقبه من يفقدك يفقد هذا الشيء الحلو. اتركي بصمة، اتركي بصمة ولك، اتركي بصمة. خليك من النساء اللي تركن بصمة. اذا زعلتي تتركين بصمة، واذا رحتي تتركين بصمة. هاي الضحكة الحلوة، شوفيها الكلمة الطيبة. راح تقولي لي مزوجني ومجوعني ويخونني ولاعب بيا لعب، شلون الي نفس اقول له هيك؟ مو الي ومو على موده. مليون مرة قلت لك عدلي لبسي كشخي عوفيه، لا تخنقيه، لا تردين عليه. اذا خان مو على موده، مو لان هو يستاهل او ما يستاهل. ها نادين، على مودك انتي، على مودك انتي. راح ينكسر تليفوني على مودك انتي. اشتري راحة بالك بدمك، ادفعي دم سحبي واشتري راحة بالك. كل هذا سويه على مودك انتي، على المدى البعيد. ولك اشتغل بذكاء، ولك هذا الفوق شغليه، ولك على المدى البعيد تركي لك بصمة حلوة، ابتسامة حلوة، كلمة طيبة، نظافة، ريحه حلوة. خليه يتعود على شغله بيك ما يقدر يفارقها.